طلبت ببعض الشمس، فقال رجال الشرطة: قف يا سيد في الطابور. طلبت ببعض الحبر لأكتب اسمي، قالوا: إن الحبر قليل فالزم دورك في الطابور. طلبت بأي كتاب أقرأ فيه، فصاح قميص كاكي: من كان يريد العلم فإن عليه قراءة منشورات الحزب وأحكام الدستور. طلبت بإذن حتى ألقى امرأتي، فأجابوني: إن لقاء المرأة صعب، وعلى العاشق ألا ييأس من طول الطابور. طلبت بإذن حتى أنجب ولدا، قال نقيب وهو يقهقه: إن النسل مهم جدا، فلتنتظر سنة أخرى في الطابور. طلبت برؤية وجه الله، فصاح وكيل من وكلاء الله: لماذا؟ قلت: لأني إنسان مقهور. فأشار إلي بإصبعه، وفهمت بأن المقهورين لهم أيضا طابور. أرجو أن ألقاك، ولكن لا تتركني مثل كلاب الشارع في الطابور. من يوم أتيت إلى الدنيا وأنا مزروع في الطابور، ساقاي تجمدتا في الثلج، ونفسي كالورق المنثور. منتظر وطنا لا يأتي، وشواطئ دافئة وطيور، لا أدري كيف أقول الشعر، فحيث ذهبت يلاحقني الساطور. كل الأوراق مفخخة، كل الأقلام مفخخة، كل الأفداء مفخخة، وسرير الحب يريد جواز مرور. يا ربي، وهذا الوطن القابع بين الماء وبين الماء، حزين كالسيف المكسور، فإذا ودعنا كافورا يأتينا أكثر من كافور. يا ربي، إن الأفق رمادي، إن كنت تريد مساعدتي يا ربي فاجعلني عصفور، وأنا أشتاق لقطرة نور. إن كنت تريد مساعدتي يا ربي فاجعلني عصفور.